عدهم يعدل زلم. هذا العراقي، هذا العراقي. هذا العراقي. هذا هذا العراقي. ابن سمر واكد بالحرب والشدة صمد، يوفي لو يوعد وعد. هذا العراقي يمه. هذا العراقي. هذا ابن سمر واكد بالحرب والشدة صمد، يوفي لو يوعد وعد. والله العراقي هذا. هذا العراقي. من زاخو للبصرة طلع شعب العراقي مرقع، بالكاس غيره ما اقتنع. هو العراقي هذا. وه يما العراقي. هذا العراقي. هذا العراقي. غربية وجنوب وشمال، اليوم طلعوا احتفال، أهل قدس كل ما يقال. هذا العراقي. هذا العراقي. غربية وجنوب وشمال، اليوم طلعوا احتفال، أهل ضد كل ما يقال. هذا العراقي. يا ذا العراقي، نتكاتف نجيب النصر. الساحة واحدهم نسر. الوطن صار له جسر. والله العراقي. 2-1، درغام اسماعيل يسجل 2-1. محمد يتقدم الان على التنفيذ. محمد، وين يا محمد؟ يا ذا العراقي. محمد. وه يما العراقي. محمد يخطأ. 2-2. وين محمد جبار؟ محمد جبار، محمد جبار قدام ويسجل، تعادل 3-3. الغيرة ويدنا. الآن محمد مشت حميد سمعوها لو أمها يتكرم علينا الهلا ويردها. الفرق يما استسلمت. هذا العراقي. الآن محمد لو هذا يتكرم علينا ويردها العراقي الركلة. ابن الحضارة والعلم، من يلعب يرجف علي الخصم. عدنان. واحدهم يعدل علي. زلم. هذا العراقي وهذا علي يتقدم. العراقي. علي يسجل، علي، علي عدنان، ويعادل النتيجة 4-4، 4-4، 4-4. ومرة أخرى نقول لك يا محمد كن منقذ. علي يسجل 4-4. لي جونغ هون يتقدم، لي جونغ، الركلة السادسة، ويردها محمد، يردها محمد. يلا عاد من المنقذ؟ يلا يا محمد، من المنقذ؟ لي جونغ يخطئ. من المنقذ يا شباب؟ من المنقذ يا شباب؟ من المنقذ يا شباب؟ من اللي راح ينقذ يا شباب؟ يلا يا فرحان، يلا يا فرحان، يا الله، يا الله، فرحان، هلا هلا يا عراق! أوه! جول يا عراق، جول من جديد. راح ارفعك يا علم دوم تاج، واللي يحبك يا وطن يكتب عراق. يا عراق، يا عراق، للمرة الأولى في تاريخه منتخب شباب العراق يصل للدور نصف النهائي. وفيتوا كفيتوا لهنا، وكفيتوا، وفيتوا كفيتوا يا شباب، وفيتوا كفيتوا يا شباب، وفيتوا كفيتوا يا شباب. مبروك يا عراق، مبروك يا عراق، مبروك يا عراق، مبروك. للشعب العراقي. مبروك يا عراق، مبروك يا عراق. والله فوز انخطف منكم، والله فوز انخطف منكم، لكن بجدارة وفيتوا وكفيتوا. ألف ألف مبروك. بديع، الكلمة لك، لا أستطيع أن أكمل. شكرا يا جماهير وإلى اللقاء.